شركة سوني واضح انها زعلانة وقاعدة تقول لنا وش الابتكارات اللي قدمت لنا اياها في مجال الجوالات. وايضا ابل تفاجئنا مجموعة الوان يمكن تطلع مع الجوال الجديد. ولا ننسى مسألة HTC والخطاب الرسمي حقهم اللي جاء بعد الحلقة الماضية. وكمان شيء جدا مهم نذكره، الضياع اللي موجود عندنا عشان الحوت الازرق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من العلوم والتقنية. نبدأها أول شيء ونستلي مشروع هو تكفير ذنب، هو شيء حسن في التقنية ما أدري. هذا المشروع من خلاله أنشأت شركة نستلي 9 مراوح لإنتاج الطاقة اللي هي يسموها الويند ميلز. هذه تنتج طاقة، كمية الطاقة اللي تنتجها هذه 9 مراوح كفيلة إعطاء طاقة لكامل منشآت نستلي في بريطانيا وإيرلندا. تخيلوا نص الطاقة اللي تحتاجها هذه المنشآت كاملة حتقدر تعطيها نفس نستلي. هالويند ميلز هذه يقدروا يعطوها إياها، بالإضافة إلى كمان تعطي كهرباء إلى نفس الجريد الأساسي، إلى نفس شبكة الكهرباء الأساسية اللي موجودة في بريطانيا وإيرلندا. هذه الحركة قامت فيها نستلي لتوفير عندهم الطاقة، أو نقدر نقول توفير تكاليف، بالإضافة إلى كونهم قاعدين يحاولوا يصيروا شركة خضراء. الحين وين أقول تكفير ذنب؟ وليش قلت تكفير ذنب؟ نستلي حول العالم عندها مشاكل كثيرة في بعض الدول من مسألة تنقية الماء، وأيضا مسألة الموية المعلبة. يعني سبيل المثال في الولايات المتحدة الأمريكية أكثر من 4 ملايين قارورة مياه يوميا يتم شحنها من مصانعهم، أكثر من كذا يتم شحنها من مصانعهم لحول الولايات المتحدة الأمريكية، وتكون المصادر دائما يا مصادر طبيعية يا مصادر أخرى. ففي حلقة قاعدين نخططها عن مصادر المياه للشركات. أول شيء في ألعاب تسويقية كثير قاعدين يقوموا فيها ويستغلوا فيها التقنية الصوديوم وقياس الصوديوم والأشياء هذه كلها، وأيضا مصادر المياه. فأنت دحين أي واحد قاعد يشاهدنا في الوطن العربي حتلاقي مياه نستلي موجودة عندكم، ولكن مو كلها. نوعا ما كل اللي في الوطن العربي من مياه نستلي مياه مكررة معاد تكريرها. وين مصادر الموية؟ هذا الشيء اللي حنقول لكم اياه في الحلقه. وهنا نحتاج منكم على نفس حسابنا على تويتر، عندكم الهاشتاج اللي امامكم، نحتاج بس صوره قوارير النستلي. يعني في الاردن اتذكر بس ماني مصورها القاروره، اللي هي يقول لك من وين مصدر المويه، يكتب لك يا معقمه بالاوزون يا يكتب لك مصدر المويه من وين موجود. نبي هالموضوع تكفون في الاردن وحول الوطن العربي كامل، مملكه في كل مكان وين ما تلاقي مويه نستلي صور لنا المصدر، او حتى كل انواع المويه صور لنا المصدر حقها والغلاف نفسه اللي موجود، حطوا لنا على الهاشتاج. والحلقه حتكون شيء مجنون وتقنيه مبدعه فيها باذن الله. عوده جميله للمقياس وبعض القياسات الرايقه. اول شيء نبدا ببلاليط الكويت. بلاليط الكويت نتكلم على سرعة تحميل 65 ميجا بت في الثانية وسرعة رفع 32 ميجا بت في الثانية. نروح لسرعة مقياس أيضا في بورتلاند من 21 فويد، نتكلم على سرعة تحميل 23 ميجا بت في الثانية وسرعة رفع 7.6 ميجا بت في الثانية. بس البينج هنا الغريب ل 177 ملي سكند، مرة مرتفع كبينج. وعلى فكرة سويت تجربة لمقياس في البوسنة، بالأسف ما سويت كبشرة لنفس الشاشة، ولكن تعرفوا كم البينج كان؟ 2 ملي سكند، من أفضل القياسات اللي لقيتها 2 ملي سكند. ولكن سرعة التحميل والرفع كانت نوعا ما جيدة وليست ممتازة. مقياس في المملكة العربية السعودية نتكلم على 51 ميجا بت في الثانية تحميل ورفع 21 ميجا بت في الثانية و60 ملي سكند من ناحية البينج. نروح لواحدة الثانية ونتكلم، نشوف واحدة ثانية. أوكي نتكلم يا رب تزيد ما شاء الله لا قوة إلا بالله. عادي شوف اللي دحين بيدعوا لك بالمتابعين. 210 ميجا بت في الثانية من ناحية التحميل والرفع، 15 ميجا بت في الثانية وأيضا في المملكة العربية السعودية. شاركونا نفس سرعات مقياس على الهاشتاج، ولا تنسوا نفس التطبيقات حطيت لكم روابطها في وصف الحلقة. قبل ما نروح للخبر الثاني خليني أقول هنا لفتة مهمة لجميع وسائل الإعلام اللي موجودة في الوطن العربي، بالذات مع الحملة الأخيرة اللي قاعدة تصير ضد لعبة الحوت الأزرق، اللي وضحناها كثير. ذكرنا أنه ما في شيء اسمه لعبة ولا في شيء يثبت المراحل ال50، هي شيء اجتماعي على بعض المنصات الاجتماعية اللي موجودة، مو المنصات اللي تويتر. واحد يقول لي على تويتر قاعدين يسوي، ما في شيء اسمه تحديات على تويتر، شفناها بشكل رسمي من الحوت الأزرق. فيا جماعة في خلل كثير قاعد يصير على نفس شبكات التواصل الاجتماعي في معلومات اللي قاعدين يسردوها، وبالأصح لا والله يمكن إحنا الحمد لله رب العالمين في الإعلام الجديد قاعدين ناخذ الصيغة الحسنة في الأمور، بس الشيء اللي قاعد يصير في الإعلام التقليدي شيء مؤسف. فتطلع لك تلفزيون ويطلع لك حسابات رسمية قاعدة تتكلم تقول نعم حوت أزرق ولعبة وناس حملتها وعندنا إثباتات، وهالموضوع للأسف كله خاطئ. ففي تغريدة حاطينها موجودة في وصف الحلقة، هذه التغريدة أصلا عدت 1000
1000 ريتويت يمكن. الفكرة منها تبسيط مسألة الحوت الأزرق وموجودة، اللي يبغى يشاركها الله يقويكم، ولكن عن نفسي أرى أنه بلا تغريدة لا تشارك كل شيء. في جروب تليجرام عندنا، جروب تليجرام بعد هذه الحلقة بإذن الله اليوم مساء حيتم نشر كامل الفيديو، انشروا براحتكم في جروب التليجرام، ما في داعي تقعد تحط رابط تغريده، فتاخذها من نفس جروبنا في التليجرام وتصير تحطها لاي شخص على الواتساب وغيره من الوسائل اللي باذن الله ان شاء الله حتصير قمت بدورك لتوعيه المجتمع. ما في لعبه حوت ازرق، هذا الموضوع في تنمر، في مشاكل كثيره اجتماعيه، اذا ما كشفناها هذه المشاكل واجهناها احنا في خطر. اخر خبر علوم نتكلم عن دبور جديد تم اكتشافه في غابات الامازون. الحمد لله ما شفت هذا الدبور لما كنت في غابات الامازون، الظهر عام 2014 مع كاس العالم اللي كان في البرازيل. لما نتكلم على هذا الدبور، الشيء اللي يميزه بشكل كامل هو نفس الدبوس اللي يجي عنده، فهو كبير وعريض جدا الدبوس، فلما تشوف شكل الدبور اللي تم اكتشافه من علماء فنلنديين هتعرف انه شيء يخوف جدا. فتخيل انه هذا الدبور يلحق ولا حاجه ولا يحاول بيذبحك، ذا بيطلع الدم اللي موجود عندك. هذه الفصيلة الجديدة تم اكتشافها، إلى الحين قاعدين يحاولوا العلماء يحصلوا على معلومات كاملة ومفيدة على سبب تواجد إبرة زي هذه كبيرة عند هذا الدبور، وش الحيوانات اللي هو قاعد يترعرع عليها ويقدر يقول يهجمها يفترس عليها كون الدبور، وش طريقة العيش لها. شوفوا احنا في عام 2018 قاعدين للحين يكتشفوا حيوانات وحشرات جديدة. نرجع للتقنية شوي ونتكلم عن استفتاء كان في الحلقة الماضية، وهل ترى أن الصينيين مسيطرين على سوق الجوالات؟ 88% منكم قالوا نعم، سواء صناعيا هم بالفعل المصنعين الأول في قطاع الجوالات، وحتى لو تكلمنا في الابتكارات فشركة فيفو وشركة أوبو وشركات كثيرة قاعدة تبين أنها عندها ابتكارات كثيرة، فالصينيين ما عادوا زي أول، صاروا أحسن بكثير وتطور. نتكلم على إيلون ماسك من جديد مع أحد المشاكل اللي صايرة في أحد بلدان العالم وفي تايلاند، لما نتكلم على أطفال محبوسين في كهف. يمكن سمعتوا هذه السالفة، أطفال المحبوسين في كهف، الكهف هذا سكر عليهم، نتكلم على دحين لازم يتعلموا السباحة والغوص أساس يطلعوا من نفس الكهف، فأمور جدا كثيرة عليهم صعبة، والأطفال الله يعينهم قاعدين يعانوا، قدروا يوصلوا لهم نفس رجال الإنقاذ ولكن بعد عناء. فإيلون ماسك جاء على تويتر وقال أنا الحين أبغى أقدم يد المساعدة ويمدينا بالتقنيات اللي موجودة عندنا في الشركات حقتي نساعدهم وننقذهم. بعد كم ساعة جاب تغريدة ثانية يقول أنا قاعد أحاول أستنى رد من أحد عشان أبادر، ما حد سوى شيء، ما حد رد عليه. بعد كم ساعة برضه على تويتر قاعد يتكلم إنه نعم إلى الحين ما جاني رد، ولكن على العموم أنا حرسل فريق 2 من رؤساء الفرق اللي موجودين عندي اللي كانوا في البورينج كومباني وعندهم خبرات كثيرة. بورينج كومباني هي الشركة الحافرة اللي قاعدة تحفر في أمريكا الخنادق الكبيرة اللي أو بالأصح الأنابيب الكبيرة اللي حتنقل السيارات بسرعة، على أساس حيروحوا وحيساعدوا في الإنقاذ، وعندهم حتى زي السبمرين الصغير أو نقدر نقول زي الأنبوب الصغير الكبسولة اللي يقدر من خلاله يطلعوا الناس ويعتبر زي الغواصة الصغيرة. نيجي الحين لإيلون ماسك، يعني مع احترامي لك يا إيلون ماسك، لما أنت تقعد سويت الموضوع هذا في بورتوريكو وأيضا قلت إنه بجيب إنترنت وأنا ساعدوني بجيب لكم إنترنت، وتسويق كبير كان لك على نفس تويتر لمشاكل الناس، واتخذت تويتر منصتك الأساسية للحديث، وما شفنا تبعات الموضوع من ناحية الإنجاز والكفاءة وحاليا وين يقوم، على عكس مثلا جوجل لما جوجل جابت بالونات لوم وأرسلتهم لبورتوريكو على أساس أنها تنقذ الناس وتعطيهم إنترنت كويس يقدروا يتواصلوا معه، وسووا الأمور هذه وساندوا بشكل جدا كبير ولا سووا زخم إعلامي عليه. الحين نجي على مشكلة تايلاند وأيضا يقعد على تويتر يقول أنا ناشد أنا أعمل. طيب معلش، يعني واحد بسم الله ما شاء الله عنده الأموال هذه كلها والشركات هذه كلها والقدرات هذه كلها، ما يقدر يوصل على طول لمسؤولين في تايلاند ويقدم المبادرة بدل ما يروح لتويتر؟ هل تجد إيلون ماسك سوبر هيرو أو سوبر هيرو يحاول يطلع على الإعلام؟ نجي الحين لأشياء ثانية ونتكلم على تويتر. فتويتر يؤكد أنه حوالي 70 مليون حساب تم إزالتهم. بعد 70 مليون حساب ما تم إزالتهم كونهم حسابات يمكن وهمية، حسابات عندهم تنمر ما تنمر، عندهم أشياء غير قانونية حسب منصة تويتر. نتكلم على تويتر صار أجمل وأفضل، إن شاء الله للأمام حيكون الأمور أيضا أفضل. لما نتكلم على أوبر وكريم ودمج الشركتين مع بعض، 47% منكم قال نعم أدعم الدمج، ولكن لما نتكلم على الناس اللي قالوا لا والناس اللي قالوا عادي يعني ما تفرق معي، حوالي متساويين بينهم وبين بعض. لما نتكلم على أوبر وكريم، فعليا حركة إن أوبر أو كريم يندمجوا لا أراها واقعيا. حاولت أتواصل مع مسؤولين الشركة فجاني الرد التالي: وفقا لسياسة كريم فإننا لا نعلق على أي إشاعات، ويظل تركيزنا منصبا على بناء منصة إنترنت رائدة من وإلى
المنطقة العربية. ولتحقيق هذه الرؤية فإننا نسعى للتوسع إلى أسواق جديدة وتعزيز حضورنا في الأسواق التي قمنا بتفعيل خدماتنا فيها من خلال إضافة منتجات وخدمات جديدة ولمنصة كريم. وليست هذه إلا البداية في رحلة كريم الطويلة في المنطقة. مها أبو العينين المتحدث الرسمي لكريم. ومها أبو العينين المتحدث الرسمي لكريم مدير العلاقات العامة في أوبر المملكة. مين؟ واحد اسمه كريم. موضوع ثاني نحتاج مساعدتكم فيه على عجالة. لو تكلمنا عن ارتفاع درجات الحرارة، فهذه السنة ارتفاع درجة الحرارة لم يكن مسبوق في كامل تاريخ الكرة الأرضية للفترة الماضية حسب كلام العلماء، فهي أكثر درجات حرارة مسجلة في أسبوع، يعني ريكورد، جابوا مرة أرقام قياسية. نتكلم عن ارتفاع درجات الحرارة ومشاكل كثيرة قاعدة تصير في العالم. هل تبغوا محتوى تقني يفيد عنه بالإضافة إلى محتوى علمي يفيد عنه ولا لا؟ خاصة لو تكلمنا أنه قبل كم يوم في أحد الدول في العالم توفى حوالي 30 شخص بسبب ارتفاع درجات الحرارة. بالنسبة لهم مو متعودين على درجات حرارة فوق 40، بالنسبة لنا فوق 60، عايشين زي العسل، قاعدين نسوي شغلنا بعد قاعدين تطلع تمشى، فعادي تطلع تمشى، ترك السيارة تريحها. فاحتاج مساعدتكم والاستفساء قدامكم. نروح لأخبار الجوالات، أخرنا شوي فيها، ولكن نبدأ بأول شيء ببوستر جدا جميل نشرته شركة سوني. من خلال هذا البوستر يبين لنا بعض الابتكارات الرائقة اللي طلعوا فيها، زي لما طلعوا أول شيء بأفضل جوال مقاوم للمويه، طلعوا 4K والتصوير البطيء، طلعوا الشاشة اللي هي 4K، طلعوا إمكانيات كثيرة طلعتها سوني، حتى في الباندوث وسرعة تحميل البيانات. كثير من الابتكارات طلعتها سوني. لو رحنا للحلقة الماضية تكلمت عن سوني، أو مو الماضية اللي قبلها، إيش قلت أنا؟ تشوف سوني لا زالت منافسة كبيرة في السوق ولا لا؟ تخيلوا 51% منكم قال شوفهم متوسطين كذا. بالله تشوفهم متوسطين؟ سوني وضعهم غريب. فهنا وجب التوضيح، واتوقع اتكلم على لسان المتابعين. سوني شركة كلنا نحبها ونحترمها، وكثير عشنا معها لحظات جميلة في قطاع الجوالات، ولكن آخر سنتين نفتقد حس الابتكار اللي عندهم وحس ابتكار في مجال الجوالات الذكية، فمتشوقين لعودة أجمل لشركة سوني. جاني البيان التالي من HTC أيضا على الخبر اللي طلع الحلقة الماضية، اللي هو كان عن 1500 موظف. كثير من أو لا بعد 25 يوم يعلنوا عن حوالي 1500 وظيفة يتم إلغائها عندهم في الشركة، حوالي 20% من القوى العاملة في نفس الشركة. وضحوا أنه 1500 موظف حيتم وضعهم أو تضبيط أمورهم بعد الانتقال، وهذه من مسألة إعادة الريستراكشر، البنية، إعادة تنظيم البنية في الشركة من ناحية الإنتاجية والإنتاجية والخطط المستقبلية. ولكن HTC ملتزمة بشكل جدا كامل فيما معناه لما نتكلم على الطريق للأمام والتطور في قطاع الجوالات وتطوير قطاع الجوالات من جهتهم. وأرى أنه هذا شيء جدا جميل من HTC، يعطيهم العافية على الرد، ومتشوقين أيضا لأشياء جميلة من HTC. نيجي نتكلم الحين على الساعات الذكية والقطاع نفسه. وسيطرت شركة أبل ثم شركة شاومي وشركات أخرى عالمية، ولكن سامسونج مو منهم. فصار تسريب يوضح أنه في ساعة ذكية سامسونج سمارت واتش، ساعة سامسونج الذكية حتصدر قريبا، وأنه هذه الساعة المفروض أنها تحمل خصائص ومميزات جميلة. لما نتكلم على هذا الإصدار أكيد متشوقين ل 9 أغسطس والمؤتمر القادم للنوت 9. هل هذا بيحمل أيضا معاه ساعة في الإعلانات؟ نتمنى هذا الشيء، ونتمنى أن الابتكارات تستمر في قطاع الساعات. الحين الشارت اللي بيناه هي مبيعات الساعات وانتشارها، فشاومي هي المسيطرة في الصين في الساعات الذكية، وهي السوارات الذكية والساعات أكثر من أنه بس ساعات. وشاومي ساعاتها تبدأ من $16 وفوق، فنتكلم على أسعار جدا ممتازة لكامل العالم، على عكس أبل اللي حققت مركز أول وساعتها غالية. هنا يقول لك القدرة التسويقية وقدرة الابتكار اللي موجودة في ساعات أبل أيضا، فنبغى سامسونج يسوي نفس الشيء وأحسن إن شاء الله. لما نتكلم على سامسونج أكيد نروح لأبل ونذكر أنه في تسريب يوضح أنه مجموعة ألوان جديدة، الزهري، الذهبي، ألوان غير موف بالأصح مو زهري. بنتكلم على هذه الألوان الأربعة. إذا جت هذه الألوان هل هتكون متشوق لشراء أحد هذه الجوالات مع النمط الجديد من الآيفون إكس، الجيل الجديد من الآيفون إكس ولا لا؟ شاركنا نفس الاستفتاء، وشاركنا أيضا في الوصف هل أنت أصلا من ملاك الآيفون إكس ولا لا. ليش تحديدا آيفون إكس؟ لأنه الخبر الأخير يقول لك أنه أفضل جوال مبيعا من شركة أبل لعام 2018 من نفس اللاين الجديد، الخط الجديد من جوالاتها، ما هو بالآيفون إكس بل هو الآيفون 8. آيفون 8 في قدراته وإمكانياته شيء جدا جميل وشيء حسن، وعندهم الثلاث جوالات حتبيع بشكل متفاوت. سعر الآيفون 8 أتوقع مناسب لفئة شريحة أكبر من الناس من الآيفون إكس، فعشان كذا حقق هذا الرقم، وموجود عندكم هذا الرسم البياني. نهاية الحلقة، كل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.